حيتاش دي فوا تقدر تكون عنده ما يقولني شنو الحاجه اللي ضروريه في الراجل، يكون كيخاف الله. اولا يكون كيخاف الله، ثانيا يكون مرضي، ماشي يكون مشتوف عليه، يكون مرضي وحقاني. يكون كيخاف الله، يكون مرضي وحقاني. حيتاش دي فوا تقدر تكون عنده مطاغيه ويكون كيقفقف منا ما درنا والو. يكون حقاني وكيخاف الله. ابخي يكون هاز راسو معولش عليك باش تاكلوا وتشربوا. يكون انهم ريسبونسابل، ضروري ما يكون ريسبونسابل. نعاود نقول لكم، تكوني ما يكونش غيش ماشي مشكل، ما كنهضرش عليا، انا كنهضر دون لابسولو. تعاوني مع راجلك وتبنيو دقه دقه، ما كاين حتى شي مشكل. ولد الناس معاك وانت مع بنت الناس، بسم الله، عطيك احترامك وتقديرك، بسم الله. عرفتي راه سي توت اون ليست، سي توت اون ليست. هادشي خاصو الوقت باش ميمكنش لك تلاقي بواحد شهر، شهرين، 3 شهور، 4 شهور ويسحب لك صافي. tu tombes sur le il faut du temps pour bien connaître la personne. Maya, que penses-tu d'un mec rifi? Je ne suis jamais sortie, je n'ai jamais été mariée, je n'ai jamais été fiancée avec un rifi, donc je ne peux rien te dire. انا اللي كنعرف عليهم معقول ونيشان. ما هو رأيي في إكرام بيلانوفا؟ j'ai vu quelques vidéos ديالها. elle est très bouleversée. كنتمنى يكون عندها ان سويفي بسيكولوجيك، لان ديك البنت انا ما عمري ما تلاقيت بها وعمري ما دويت عليها وما كنعرفهاش. كنعرفها في انا كندخل كنتفرج فيها في يوتيوب، هي لو سي با كتعجبني وكتجيني بنت الشعب وغزاله وباينه ضاربت في الحياه وباينه دايزه على الدكاكه ودازت على الدكاكه. ومني كانت كدير لي لايف عينيها مخطوفين. با با بيان دو تو، بقات فيا بزاف وربي اللي عالم. راكم ما عارفين شنو هي تكوني كتطلقي ومشتوفون عليكي في بلاد الغربه. راه سي ان كوشمار لي زامي، سي ان كوشمار. و جو بونس كانوا ولادها مشاو لون فامي داكوي ولا ان سونتر داكوي وهي كانت اوسبيتاليزي. اقسم بالله ما قدرت ندبت بورست، ما قدرتش نكمل لا فيديو ديالها. سي اون ديسونت او زونفير والله العظيم. وراس وليداتي دابا تبورست مبوشه. كنتفكر عينيها في داك لو لايف وكيفاش مصبره راسها. très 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 dur, c'est très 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 dur. يا ربي يا ربي اللي كيعرف يوصلها لي يقول لها هي تماك ما غاديش يخليوها سون سويفي بسيكولوجيك. والله العظيم الا رجلي بقات مبورشه عليا مشوكه عليا تماك ما غاديش يخليوها سون سوتيان بسيكولوجيك. ولكن كومون سي دور ديتر ديفورسي افيك، وكتكوني مع ولد بلادك في ارضك، كتكوني ضاصره دون طا فيل دون طون بيي وكتاكليها دقه مدقدقه. وتخيلوا معايا بلاد برا ما عندك حد، ولادك داو من سونتر داكوي باسكو tu es en dépression nerveuse. سيد بوتيتر ما عرفت، يمكن جو سي با، اكيد شفتي عليها. الله يكون معاها. والله العظيم الا لا سمين ديرنيير عرفتي حتى كنت كنتفرج ومن بعد خرجت جي با بي غاما. انا عزيزه عليا إكرام بيلانوفا، جلاد غزاله ديك السيده. وطلق في بلد حقوق الانسان. متفقه معاك سنا غيان افوغ مع الطلاق هنا في المغرب. سكي بيان سي كو تماك غيكون ان سويفي بسيكولوجيك، ما غيسمحوش فيها الدوله تماك راه على والو، راه كتمشي للسبيطار، راه ما غيخصك حتى خير معاهم. ولكن كيبقى النفسيه اي كومون جيري سي تري تري دور. وي ميرتا جو سوي داكور افيك تو. ولكن هاد بالضبط إكرام بيلانوفا في عينيها au fond de ses yeux j'ai senti une détresse et j'ai senti une dépression. حسيت بها، ماشي تمثيل باش دير لو بوز. هادشي ما فيهش لو بوز بوتيتر حيتاش الميسافي دابا بحال اللي بغيت نقول لكم حنا ولفنا كنشاركوا معاكم اون بارتي دو نوتر في. ولكن باغ انا كاين واحد الحدود ما كنشاركهاش. جو بونس كو فوزافي رماركي سا، يا دي شوز كو جو نو بارطاج با. ما عرفتش، يمكن ديسي من بعد جو بارطاجري، ولكن جو سي كو حنا ماشي ديال البارطاج كلشي. ملي كتكون الام اون ديبرسيون نيرفوز اللي حفاظا على لا سونتي بسيكولوجيك والامان ديال الوليدات، كيحيدوا في اون اوروب بزاف كنسمعها كيديروا الوليدات في ان سونتر داكوي مع لي بسيكولوج متابعينهم لي دي كوتش في الامان. غير كتبقى اون ديشيغور صعيبه بزاف. الله معاها، جلين بوكو ديك البنت والله.
que penses-tu de la mentalité marocaine actuelle? Sincèrement, احنا في المغرب ولينا دو موند. لاحظت بان في المغرب ولينا جوج دو كاتيجوري، وحدين رجعوا بالجري للور، وحدين رجعوا بالجري للقدام، وحدين مشاو بالجري للقدام. اوني دو ولينا تفرقنا. انا بالنسبه لي تفرقنا دو كاتيجوري، وكاينه واحد الفئه صغيره الوسط ما عارفه فين، ما عارفه ما دير، هما اللي كيدخلوا كيتفرجوا فيا وما عارفين واش لاغ سي بيان او با بيان، اسكو سي تسلقيت، اسكو سي ارتستيك، ولكن كنعجبهم، ولكن لا حرام، لا ولكن جيم بيان سكو تو دي، ولكن لا يفو با دير. كاينه هاد الفئه هادي حتى هي. انا en tout cas ce qui est sûr et certain c'est qu'il ne faut pas partager les enfants sur les réseaux sociaux. Il ne faut pas partager ni leur visage ni الوجود ديالهم ني زعما لا بريزونس ديالهم في لي ستوري. انا هذا الراي ديالي، ولكن واحد الحاجه راه غنقولها لكم، رانا هادو سي دي كوبين بلا ما نجبد الاسماء، وصحاباتي بلا ما تكعيو الله يعطيكم السر، وناري كديروا لي ستوري ولادكم ما دايرينش لهم السنطالور، راه غنبدا نجبد في الاسماء، راه كتجبدوني غنبدا نجبد في السميات. والدريات اللي انا متابعه في انستغرام، ولي بلوغوز يوتيوبرز انستغرامز اللي متابعه في انستغرام، علاش كديروش ولا علاش ما كديروش ولادكم السماطير اللور؟ ديجا انت صايقه ودايره لايف ما كتدخلش على الراس ولا ستوري، وقفي وديري ستوري با سوسي، ولكن من غير انك انت صايقه وعينك مع الفروج ومع السوقان ومع لي ميساج وداويه ولا مع لا ستوري، بعلوك تكلور ولا بعلوك كلور ما دايراتش ليه الصمته، منيتكم والله الا فوزات غاف. نتوما صحاباتي وصحابي وكديروها ونتلاقى بكم في الزنقه نصبنكم قسما بالله. لا اختي قبيح ما كيبغيش يجلس. سا سابيل ليدوكاسيون. لا دراري شنو توحشتكم بزاف سمحوا لي غبرت عليكم، كنت مشغوله ما كانش عندي بتاتا الوقت انني ندير زعما انستغرام ولا يوتيوب. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وتكونوا باحوال جيده ان شاء الله. تهلاو لي في راسكم وبوسه كبيره. واش غنقول لكم الغزالات ديالي نشوفوا قريبا ان شاء الله. كنبغيكم بزاف وراكم ديما في القلب بحال المشيشه ديالي. علاش ما تجي انت يا المشيشه حيدي ديك تغوبيشه ضحكي يا المشيشه. عارفيني سي طريه الفريخ اختي موراي واحد ما كرهتش نضرب ديال موتي يدور ندير بحال شي فار. والله ما كرهت نضرب موتي نلصقو مع السقف نديرو نجيني. من بلا ما نقول لكم انا فين، حقاش كنت مريضه، كنت عيانه شويه. كاين الحمد لله كلشي داز مزيان. دابا ان شاء الله نرجعوا بالجديد اللذيذ المشوي. غنستفكم كاملين من فوق شويه. وداير صاكي في كتافي وباغي نعرف حق رجال ماما. تحيه لهذا المغني عزيز عليا. ايوا اختي قالك كنا جالسين كاع ما سخيت فيكم شفتو ثاني هي ناري. انا en tout cas ce qui est sûr et certain c'est qu'il ne faut pas partager les enfants sur les réseaux sociaux. Il ne faut pas partager ni leur visage ni الوجود ديالهم ني زعما لا بريزونس ديالهم في لي ستوري. انا هذا الراي ديالي، ولكن واحد الحاجه راه غنقولها لكم، رانا هادو سي دي كوبين بلا ما نجبد الاسماء، وصحاباتي بلا ما تكعيو الله يعطيكم السر، وناري كديروا لي ستوري ولادكم ما دايرينش لهم السنطالور، راه غنبدا نجبد في الاسماء، راه كتجبدوني غنبدا نجبد في السميات. والدريات اللي انا متابعه في انستغرام، ولي بلوغوز يوتيوبرز انستغرامز اللي متابعه في انستغرام، علاش ما كديروش ولادكم السماطير اللور؟ ديجا انت صايقه ودايره لايف ما كتدخلش على الراس ولا ستوري، وقفي وديري ستوري با سوسي، ولكن من غير انك انت صايقه وعينك مع الفروج ومع السوقان ومع لي ميساج وداويه ولا مع لا ستوري، بعلوك تكلور ولا بعلوك كلور ما دايراتش ليه الصمته، منيتكم والله الا فوزات غاف. نتوما صحاباتي وصحابي وكديروها ونتلاقى بكم في الزنقه نصبنكم قسما بالله. لا اختي قبيح ما كيبغيش يجلس. سا سابيل ليدوكاسيون. لا دراري